3 ايام، الامارات يومين. بيض الله وجهك. هذه هديتكم. الله يبيض وجهك. سكر الباب، تستاهلون. ما غازي. والمعذره من الله. سكر خلاص. خليه ياخذ راحته، خليه ياخذ راحته. ياخذ راحته كيف ياخذ؟ خليه ياخذ راحته. ودع. قم قم، ما في نوم، نوم ما في نوم. فكه ترى من السوق ذاك اليوم وانا منغث. قم ما في نوم. فكه يا فكه خلينا نشوف. طبعا هذا مسيوم ب 40,000، مسيوم ب 40,000. نوم ما في نوم. انا تمنيت اللي جاي هنا يبغى ينام ما في نوم. يعطيك العافية حجي. تمنيت اني يعني الان هو يا اسمع رجال اقعد هنا تحت سيطرتكم، تذبحونه، تجبسونه، تحنطونه، تحشونه. اللي الله وجه ارحبوا. استغفر الله، اطلع من هنا والله ما حد. ابو محمد، ابو حور، ابو حور امسك الباب. لا امسك. بيض الله وجهك. يلا تروش تعدمني، لا تعدمني. امسك الباب، امسك الباب يا طلال. ليه نجس ولا ايش؟ امسك الباب. علمني من اللي ما خلاك ترقد البارح. والله ما خلاني ارقد. علمني من اللي ما خلاك ترقد. والله صبي عمان. العماني؟ العمان. غازي صلح لك تعال تعال. طبعا طريقه يوم تذبحونه سووا كذا على طول. ها بسم الله الله اكبر، بسم الله الله اكبر، بسم الله. شوف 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 كيف الراحة، شوف شوف. بسم الله الله اكبر، بسم الله الله اكبر، لا اله الا الله. شوف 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 بالله، شوف. ها بسم الله الله اكبر، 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 بسم الله الله. شوف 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 شوف، لا اله الا الله. شوف كيف ذكر الله، ما شاء الله ما شاء الله. خلاص قم قم نبدا، خلاص خلاص ما نبغى نذبح، ما نبغى نذبح، خلاص قم روح. شفت كيف سبحان الله. يا عيال عندنا المجلس اي واحد يدينا ما يخلينا ننام والله الذي لا اله الا انت. تبغون نذبح الحين ولا بكره؟ تسمع يا غازي، تسمع يا غازي. بيض الله. خلاص خلاص سمعت. تسمع باقي تسمع. لحظة، عطى قصيدة، عطى قصيدة. يا لا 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 يعدمني. يلا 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 حط السبحة. لا لا الله، حط السبحة. العم حاضره معي. اله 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 اله. والله العظيم. بالله وش رايكم بالاختيار؟ خله يقعد يا شباب. سبحان الله، البهايم تفهم البعض. انا ولا ما عليه يا ابو والله. لا لا الله لا يحطنا في ذا الموضوع. لا قصدك انا ولا هو؟ ابو محمد، ابو محمد، ابو محمد. المهم ذا ترى جايبينه، اي واحد يزعجنا يصمقنا دخل عليه غرفة النوم. عدم المجلس. شوف يا عيال شغل هزاز. عدم المجلس حرام. خلاص خليه يطلع، خليه يطلع. طبعا صلوا على النبي. لا لا اكثر الناس اسمع. طيب خلني اقول لكم حاجة. اكثر الناس لا لا اصبر، خل والله اني متونس به في ذمتي. اقول لك ايش رايك يا غازي؟ تقلطع على المجلس. اقول اقعد الله يرحم والديك. لا ارقم منه. وين انت من القعدان مقلطه بالمجال قعدان؟ ما عندي حركات بازار. اقول يا شباب صلوا على النبي. انا غازي فهيد. لا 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 حرام حرام. على بالك اللي بياخذ الحين. طلع طلع. يا عيال وين احطه؟ وين احطه؟ والله خله. يلا يلا انطح انطح يا غازي، انطح. حرام عليكم عيون. انا يا شباب شفت لي مقطع، صلوا على النبي. شفت لي مقطع، حرام عليكم عيونه تبكي. شفت لي مقطع عيونه تبكي. والله اني ما صدقت. نبداكم يا ريال، خلينا نحط الحضنه، خلينا نحط الحضنه. ابو حور هات هات. طيب هات ما هات ما هات ما. بيطلع بالشمس، بيطلع بالشمس، بيطلع بالشمس. يا ولد شربته، عدمت بيطلع بالشمس. يا ولد كحكح ذا لعب فيه. يا ابو حور غازي الفرشة فرشه ابو حور. الله يقلع عدوك يا شيخ. ابو حور يا اخي خله يشرب شرب شرب خلاص. طيب عدم الفرشة على أصص أصص. كيف سوي كيف سوي يا ابو حور؟ افتح المايك، افتح المايك. يا ولد قول له افتح المايك. لا لا تبى يا ولد والله انا انبشم. والله شفت يا ولد يقول كذا. راح المجلس كله ريحه.